مرحبا بكم مشاهدينا مجددا في حصتكم فكرة وديكور. نحيي كل مشاهدينا وكل أوفياء تاع الحصة تاعنا. اليوم فكرة جابت لكم أيضا فكرة جديدة وتخص المطبخ تاع سيدتي، مطبخ كل الناس. هاد الحاجة سهلة بزاف اللي تستعمليها وتحقيها بزاف جو سوي سيغ. دونك نوريه لكم. Donc c'est un porte-louche, porte-ustensiles de cuisine, يعني les louches بغارف. هاد العفايس هادوما بزاف متوفرين في المنازل، متوفرين دائما في المطابخ تاع النساء، نسحقوهم بزاف وكيما دوكا راكم تشوفوا خرجوا بزاف الانواع avec des matériaux différents et tout. ودائما نصيبوهم سواء في القجارات، ils sont pas à la portée de la cuisine ولا la cuisinière في الدار. دونك اليوم جبت لكم فكرة كيفاش تقدروا تخدموا avec des simples toujours je répète avec des simples matériel يعني simple تصيبه في الدار اللي تقدري انت تخدميه وحدك ويساعدك بزاف في المطبخ ديالك. ما نطولش عليكم ونشوفوا كيفاش راح نخدموا هاد لو بورت زوكستانسيل دو كويزين. دونك واش نسحقوا une planche à découper. Bon la planche à découper كيما راكي تشوفي انا ديالي قديمه، دونك سوا تشري وحده جديده سوا تستعملي وحده اللي تقدمت لك اللي تحفرت لك بزاف ولا اي ريكوبيرابل. دونك علاش خيرتها؟ لانها فيها ديجا لو بورت تاعها il est déjà fourni. دونك نسحقوا دي torchons très simples même الا كانوا قدم سي با غراف. دونك دي torchons انت والذوق ديالك تقدري تستعملي دي torchons un peu plus grands un peu plus petits. انا خيرت هذا لو موديل كي ا كارو pour casser un petit peu مع لا كولور هاديه marron. نسحقوا ايضا لا كول تاعنا pour coller le tissu. كيما راكي تشوفي دوك نبداو نخدموا لوبجي دو ديكو تاعنا اليوم. الوغ نعاود نقول لكم عندنا دي torchons، عندنا une planche à découper تكون قديمه. لي torchons سي لا ميم شوز يكونوا قدم عاودي نقيهم برك. دو بريفيرونس انا استعمل دي torchons جدد على جال لا كولور تاعهم باسكو على بالكم تراشن او فور يا ميزور تبدا لا كولور تاعهم تروح. دونك واش نسحقوا؟ نعاود نذكركم نسحقوا des clous de préférence. les clous ما تجيبيش هذوك الخشان parce que ça ne sert à rien. تجيبي المسامر اللي يسمروا بهم صبابط tout simplement. donc ils sont presque invisibles, ils sont très bien pointus. donc كي تلصقي بهم تمتم ما يعيوكش بزاف. انا نروح نجيب لو مارتو تاعي ونعاود نولي لك. alors le marteau تاعي واش ندير؟ je vais positionner dans un premier temps le torchon. il faut نعرف نحكملو exactement كيفاش راح يجي هكذايا. هاد الخطره ماشي كيما المثال الاول اللي شفتيه، راني حنقص له شويه في لا لارجور ديالو باش يخرجوا لي شويه لي زوكستانسيل. فوالا جو لو بلي هكذايا باش يكون قد كم سا. نزيد نحطو شويه باش يجيني شويه خارج هكذايا. دونك après avoir positionné je vais prendre un stylo, un crayon et je vais marquer les repères تاعي باش ما يهربليش. هذا باسكو كي نكونوا نسمروا اوتوماتيكمون لو تيسو تاعنا حيهرب لنا شويه ومات لي repères يروحوا. فوالا لا كول تاعي توجور لا ميم كول تاع سيليكون. واش ندير بها؟ نروح نلصق لو تيسو. je vais mettre de la colle généreuse هكذا. je colle surtout les côtés. le tube هذاك يلقلو شويه وقت باش يذوب. نعاودو نرجعو. je colle le tissu. je vais faire la même chose. هاد لا تكنيك شويه طول معليش اي حتعجبك بزاف على فان باسكو لي torchons دي فوا نستعملوهم في كلش باش نمسحو ايتو. يعني ميم كي تكوني في لا كويزين ديالك وما كفاكش الوقت باش تنشفي لي زوكستانسيل تاعك حطيهم ديريكتومون. كاين لو torchon هذاك il va absorber الماء هذا كامل donc c'est pas la peine تنشفيهم. il va servir de séchage et en même temps pour cacher aussi
les ustensiles. Bon, حنايا راح ناخذوا هاد les petits clous ونخدموا شويه. De préférence ديريها نتيا. Voilà. Donc on va donner des petits coups dans un premier temps pour fixer le petit clou. هذا. Après, hop, on enchaîne doucement. تشدوه كهرب لي باسكو الحطب il est un peu dur. Voilà. نزيدو le deuxième. نحطوه. فوالا عوجتو شويه باش ما يجينيناش. نزيد ندير في كاع لي زيكستريميتي، نديرو في الوسط باش ما يتفتحناش. فوالا نشدوه مليح. سي با فاسيل باسكو سي دي بوتي كلو. كما راكم تشوفوا انا نكمل نسمرو، نزيدو نلصقوه فاصل ونعاودو نولي لكم. مشاهدينا عاودنا ولينا لكم في حصتكم فكره في ديكور. انا كملت الفكره تاع اليوم. C'est des ustensiles, c'est un porte-ustensile de cuisine, comme il peut être un porte autre chose, يعني أي حاجة اللي ديريها. Donc كيما راكي تشوفي لهنايا اخترت هاد les ustensiles en noir pour casser un petit peu مع la couleur rouge et le beige. وانتيا الاختيار يكون لك، ونتلاقاو في فرصة أخرى إن شاء الله مع فكرة وديكور.